السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن واحد من الجسور المهمة بالعالم، جسر موجود بتركيا، انبنى ب 2013 تقريبا. اسم الجسر هذا يافوس سلطان سليم، ومشهور جدا عالميا، وحتى دخل بموسوعة العالمية من انه اطول الجسور الموجودة بالعالم. فخلينا نشوف شو هذا الجسر، شو ميزاته، وكيف شو كانت الاشياء المهمة بهذا الجسر اللي بتفيدنا كمهندسين انه نتعلمها. احنا شفنا من قبل انه في عام 1940 جسر تاكوما ناروز بريدج المعروف بامريكا انهار بسبب قوة الرياح، واللي اثرت عليه بشكل سلبي، ان كسرت الكيبلز او عملت فيلير للكيبلز، التنشن كيبلز، وعملت للجسر زي تويست، كأنه الجسر صار يطلع فوق وتحت فوق وتحت بسبب شيء ظاهرة حكينا عنه قبل اسمه فورتكس شيدنج. عشان نفهم اكثر شو عم بيصير، هذا هو الكروس سكشن للجسر. الويند بضرب الجسر من الجوانب طبعا، فبيعمل مستوى ضغط مختلف، فبيخلي الجسر مثل تويست او يقلب فوق وتحت، نحن بنسميها مثل تلتينج، مما يؤدي الى انه يفشل مع الوقت، خاصه انه هذا الجسر صار معه ظاهره بنسميها اسمها ريزونانس، لان الناتشر فريكونسي تاعت الجسر ماتشز الناتشر فريكونسي تاعت الويند، فصار عندنا بنسميه بالعربي رنين، فصار عندنا تضاعف بالقوه، بالاخير ها هي النتيجه اللي هي انهيار الجسر. في عندي حلقة كاملة على اليوتيوب عن هذا الجسر ليش هو فشل، ممكن تراجعوها للي بده يزيد. عشان هيك لتنجنب هاي المشكلة بنلاقي أغلب الجسور الحديثة عاملين الستركشر زي ايروداينامكس، ومنهم صاحبنا اليوم جسر سلطان يافوس. طيب بالنسبة لمشروعنا تعقيبا على مشاكل الويند، أول شيء نعمل للمشروع ويند تانلينج، وبتشوفوا كيف هذا الترم كتير تكرر معنا، هذا لأنه هذا الشيء مهم، فبتلاقي أغلب المشاريع الضخمة والمميزة بتعمل ويند تانلينج. طيب بما انه حكينا على الويند تانلينج وحكينا على الويند داينامكس، نبدا بالكونستراكشن. المشروع تقريبا اخذ 29 شهر، يعني سنتين وشوي لا يخلص، ابتداء من عند التاورز، لان اول شيء بنعمله الى الكيبلز والهانجرز والمين ستيل والستيل ديك وكل هالمواضيع. بما انه التاورز اول شيء نعمله، خلينا نشوف شو خصائص التاورز انعملوا بطريقه مثلثه، قصدا مقصود هذا الشيء عشان يكسروا الرياح ونتجنب شيء الريزونانس والفورتكس شيدنج، وبنلاحظ انه ما فيها زوايا، هي تشامفرد، هذا كمان يساعد في تجنب الويند. فمن الحلول السهله والغير معقده ما في داعي نستعمل فيها دامبرز، حكينا انه نغير الجيومتري للمشروع وكمان نعمل له تشامفرنج، هذا بيساعدنا جدا بتجنب الويند زي ما صار برج خليفه. هذا كان مثال، يعني فقط جبنا من البنايات مثال تقريبي انه كيف نحن بنكسر المبنى عشان نتجنب مشاكل الويند اللي صارت صراحه مكشوفه للمهندسين الان. طيب خلينا نرجع لجزء الكونستراكشن للجسر، نشوف كيف القواعد للتاورز اللي حكينا عنه قبل شوي، كيف هي ضخمه جدا، لانه ارتفاع التاور كان ما يقارب 300 متر، 322 متر، هذا شيء جدا ضخم. التاورز اخذوا 13 شهر اللي يخلصوا، مع الابراكتس اللي بنركبهم فوق بالتاور، اللي هن السادلز. هدول السادلز هلا حنشوفهم، هن عباره عن مثل براكت بربط مين كيبلز البريدج مع التاور، وبعدين المين كيبلز من السادل حيكونوا انكرد بالارض، حنشوف بهذا بعد شوي. بس هي صورة توضيحية سريعة للمين كيبل اللي بالأخضر وكيف هو أنكرد بالأخير بالأرض. طبعا يعتبر التاور تاع سلطان يافوس هو أطول تاور من ناحية الجسور بالعالم، حتى أنه يقارن بالبنايات مثل برج إيفل وغيره. طيب نرجع لمسألة السادل والكيبل، حكينا الكيبل بينتقل للسادل، ومن السادل بيكون أنكرد بالأرض، فالمهندسين اضطروا ينزلوا 33 متر بالعمق عشان يثبتوا المين كيبلز بأنكر بوكس وكونكريت وريبار وإلى آخره حتى تثبت الكيبلز. بعد ما حكينا انه لازم الكيبلز تتثبت بالارض، خلينا نشوف شو هي الكروس سكشن تاعول هالبانلز، الكونكريت بانلز وكمان الستيل تيك بانلز. اول شيء خلينا نشوف الكونكريت بانلز. ها هي الكونكريت بانلز، طبعا عاملينها بالطريقه اظن انه عشان كمان يخففوا الوزن. بالنسبه للكونستراكشن، طيب كيف حنعمل كونستراكشن بانلز خاصة الستيل ديك بانلز اللي وزنهم 45 ألف طن؟ استعملوا هالمرة كرين اسمه ديريك كرين، واستعملوا كمان باخرة عشان نقدروا يعني يشيلوا البانلز الضخام ويركبوهم كبانل. حنشوف بعد شوي ديتيل كونكشن ديتيل بين البانلز. بالمناسبة كل بانل وزنها 870 طن، يعني هي بتكون أتقل من البندلوم الموجود أو الدامبل الموجود بتايبي 101. طبعا جسر سلطان يافوس حقق اوسع واعرض جسر بالعالم، كل بانل بيجي عرضها 59 متر، وغير هيك فيها كمان مترو ريلويز بالنص. طبعا نسيت احكي انه هدول الستيل ديك بانلز عندهم قوه الستيل تايب اس 460 اللي هي يوروبيان ستاندرد. طبعا هذا الستيل يعني هو ديزايند بشكل جدا مميز، يستخدم فقط في الامور الصعبه او الهارش انفايرمنت زي ما بيقولوا. على طول بتعرفوا هاي البانل بركبه، وزي ما شايفين الكونكشن ديتيل هي بولتد كونكشن ديتيل. طبعا اظن انه هذا اسهل عشان هيك هي بولتد، وعشان يسمحوا موفمنت بين البانلز. اما بالنسبه لطول الجسر،
فطول جسر سلطان يافوز 1.4 كيلومتر، يعني هو من أطول الجسور في العالم. اما بالنسبه للكيبلز في عندنا مين كيبل وستيفنينج كيبل. الستيفنينج كيبل فيه 178 واير او كيبل، كل كيبل فيه 7 ستراندز، كل ستراند قوته 1960 ميجا باسكال، شيء ضخم جدا. اما بالنسبه للهانجرز ففي 68 هانجر، كل هانجر كيبل فيه تقريبا 100 ل 300 ستراند، كل ستراند قوته 1770 ميجا باسكال. هذا كان كل شيء له علاقة بسلطان يافوس، جسر سلطان يافوس اللي كان بدي أشارككم فيه. الصراحة الفيديو كان أطول من هيك بكتير، يعني شبه دوكيومنتري، بس تجنبا للملل والناس مش حتشوف هيك فيديو طويل، فحاولت أختصر كتير معلومات وكتير أشياء. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا، يعطيكم العافية.